يا بهاج نبه. لبيك لي وش اللي تطلب قلي قلي وش اللي تبي وابشر بمطلوبك بس انتبه لا تنادي ولا صلي اقطع صلاتي ولا ابي والتفت صوبك. مبدع مبدع، الكلمات جميلة ولكن ظلمها الصوت. هذا خنز في صدرك يا أبوك وأظهرته، لا عاد تقول غيره. أنت صادق في ذمتي ذمة حق، في ذمتي يشهد الله علي قطع النار الجبرية. يا أسلح من صوتك ما قد سمعت. أغير عليك أغير الله، عليك الله وامانه. يا اقبح من ذا الصوت ما قد شفت. غن غن يا ثور غن غن. تبي قلطه ولا تبي؟ ابي تراب، عطني اللي تعطيني. غن بس سم. ولهتك يا النادي من لي على صافي وفاك برنت بصفحة ذكريات العام غلي من ورا العامي بعد تقري أرغي طبق بعد تقري جوارات مجارب نجحك واجزمت بأن السيف سيفي والعصا والمحزام حزامي عاط طبق ذي حليقة عاطتني عزات راسي معك نسيان من ندمت كتبتك وانطوى صحفي عليك وجفت أقلامي. أقول والله يا حظ لصقه ليه؟ اللي ما هذا يسمع. اللي ما خلى جاك ويعطيك فلوس لانك حسود. ماني بحسود، انت اللي حسود وحسدتني. شفت الصوت اللي السلح اللي انت تقول عنه من اليوم وسبيتني وما خليت علي من الردى شيء من صوتي. هذا هذا الكلام، الحقيقي، هذا الكلام ينطبق عليك انت. ولا هذا الحقيقي. انا شف انا اعترف انا اعترف ان صوتي ما هو بزين درجة انه زين لكن مقبول. المقبول والله انا، لا ما طبعا انت الصوت ما انت مقبول، والله اني اقبل منك في الصوت في الصوت، والله اني في اقبل ذمتي، منك. على في ذمتي عني اشلها في ذمتي. يا صوتي نهزم من صوتك، والله اني اقبل منك. والله وبيت بناه الله. يا صوتي نهزم من صوتك، انت قبيح صوت قبيح قبيح. عليك الله وامانه، انه اخنز فارس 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 فارس.